ازيكم؟ ايه الاخبار؟ ايه هو بروتوكول كي ان اكس؟ وليه البروتوكول ده مشهور؟ وبيستخدم في ايه؟ وايه وظيفته؟ في الحلقه دي هنتكلم عنه بالتفصيل. انا اسمي شريف سعد وده مجنون كي ان اكس. في الفتره الاخيره ازداد الطلب على السمارت سوليوشنز. ناس كتير قوي بقت تنفذه في بيوتها، في المباني السكنيه، في الاداريه، حتى في الاوتيلات. لازم يروحوا للحلول الذكيه في التحكم في المباني، وازداد الطلب على البروتوكول ده بطريقه مش طبيعيه. عشان كده في الحلقه دي هنتكلم عن الكي ان اكس بروتوكول بوجه عام لغايه وقتنا هذا. الموضوع بدأ سنة 87 لما 5 شركات وهم سيمنز، هاجر، ميرتن، يونج، جيرا فكروا ان يكون ما بينهم بروتوكول واحد يقدر اجهزتهم تتكلم مع بعض بكوميونيكيشن بروتوكول واحد، وعملوا منظمة سموها انستاباس ريسيرش اند ديفلوبمنت اورجانيزيشن. سنة 90 المنظمة دي اتغير اسمها بقى اسمها EIBA اللي هي يوروبيان انستليشن باس اسوشيشن، ومقرها بروكسل عشان تحدد المعايير اللي هتمشي عليها الشركات عشان تستخدم الكوميونيكيشن باس دي، وتدي لهم الشهاده ان الاجهزه دي تقدر تتكلم مع بعض. يبقى ليها اللايبرري موجوده على ETS، يقدر كابل الكي ان اكس يخش في التيرمينال اللي هي لونها احمر واسود اللي هي الكي ان اكس تيرمينال، ويقدر يكوميونيكيت مع باقي الاجهزه. الجميل بقى ان سنه 99 EIBA بقى اسمها كي ان اكس اسوشيشن. كلمة كي ان اكس جت من كونكشنز اللي اتعدلت كتير بقى اسمها كونكس، وبعد كده بقى اسمها كي ان اكس. في الوقت الحالي في 10,000 جهاز من اكتر من 500 مصنع موجودين في السوق، تقدر تختار منهم اللي انت عايزه تدخله جوه اللوحه، تحط باور سبلاي من اكس، تحط اكتويتور من واي، تحط ديمينج اكتويتور من زد، تحط كيباد من شركه الماني، تحط سنسور من شركه ايطالي، تحط تاتش سكرين من شركه تركي. طول ما هم موجودين على الويب سايت بتاع كي ان اكس اسوشيشن فانت في امان. للعلم كي ان اكس بروتوكول اول بروتوكول بيكمبلاي مع الستاندرد الاوروبي، الامريكي، الصيني والكندي كمان. المنظمه دي موجوده عشان تقدر تعمل تطوير في الاختبارات والجوده لاي مصنع عايز يدخل اي برودكت جديد، او مصنع جديد اصلا عايز يعمل اجهزه تقدر تكمبلاي مع الكي ان اكس. وطبعا الاشراف على مراكز التدريب، عشان في حاجه اسمها سيرتيفايد تريننج سنترز موجوده في كل العالم، بيشرفوا على مراكز التدريب على المدربين نفسهم عشان كمان يدوا الشهادات المعتمده. الشهادات دي مش بتطلع من مركز التدريب ابدا، دي بتطلع من الاورجنايزيشن. مركز التدريب اوثرايزد اللي هو يدرس لك، يمتحنك، وفي الاخر نتيجه الامتحان بتيجي من بره ومعها الشهاده بيطبعها لك، وبتبقى مختومه بختم كي ان اكس او بامضاء الكي ان اكس سي او. التريننج سنتر ملوش دعوه بالموضوع خالص. ثالث حاجه ان بيبقى فيه اشراف على الكي ان اكس ريجونال كلوبس، وده هتلاقوا كلوب موجود في الشرق الاوسط اللي هو في دبي، هتلاقي في المانيا، هتلاقي في ارجنتين، هتلاقي في UK. ولو قريت كي ان اكس جورنال هتشوف نشاط كل كلوب. الجميل بقى ان في برضه مراكز R&D ريسيرش اند ديفلوبمنت اللي بتطور البروتوكول والاجهزه بتاعته عشان تواكب العصر وتعمل انتجريشنز مع ثيرد بارتي. خلينا احكي لكم تجربتي الشخصيه. انا مثلا واخد التريننج بتاعي من اكتر من 10 سنين. ما كانش فيه كي ان اكس راديو فريكونسي، ما كانش فيه IoT سيستم، ما كانش فيه انتجريشنز كتير. دلوقتي بقى فيه انتجريشنز كتير مع اكتر من 90% من البروتوكولز الموجوده دلوقتي. باك نت، مود باس، لون ووركس، حتى اجهزه التكييف اللي ما كانتش زمان بتدخل على السيستم زي الدكت سبليت يونت، الفان كول يونت. كل الحاجات دي ما كنتش تعرف عنها حاجه. طيب ايه هي مميزات الحلول الذكيه للمباني؟ رقم 1 المرونه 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 في التخطيط، في التركيب، في التعديل، وطبعا المالتي فيندور. دلوقتي انت كشخص او انت كشركه بتقدم سمارت سوليوشن لبيت، تمام؟ دلوقتي انت جايب البرودكتس بتاعتك من شركه اكس، تمام؟ ولنفترض ان هي شركه ايطاليه. جبت الاكتويترز من هناك، جبت الباور سبلاي من هناك، جبت الكيبادات، جبت التاتش سكرينز، او قبل لما تجيبهم حتى وريته للكلاينت. الكلاينت مش همه ايه اللي جوه اللوحه، اكتويتور، باور سبلاي، الكلام ده كله مش همه يشوفه، بس يهمه الكيبادات، يهمه التاتش سكرينز، يهمه السنسور، عشان اتليست مواكب مع الديكور اللي هو عامله. الشركه دي
ما عندهاش حاجات كتير، عندها زراير بلاستيك بس، بلاستيك ابيض، بلاستيك سيلفر، بلاستيك اسود. الكلاينت يقول لك مش عاجبني الثلاث الوان، لا ده انا عايز احمر. احمر، انا عايز احمر، انا راجل دماغي عايز كيبات حمراء. تقعد يا عم وتدور وبتاع، تلاقي في شركه واي في البانيا عندها زراير حمراء وعندها زراير خضراء وعندها باليتة الوان كامله زي بتاعت يوتن. بيقول لك اختار اللون اللي انت عايزه وانا ابعت لك الكيبات على اساسه. يعني عظمه، شركه بتعمل عظمه. فبتروح بكل بساطه تقول له والله الشركه بتقول لي كذا، الراجل ينبهر. لو انت رحت لبروتوكول تاني مش كي ان اكس، هيجي الانتجريتور يقول لك لا اسف والله هي دي الزراير اللي عندنا، هي ده التاتش سكرين اللي عندنا. فهتحس ان انت متكتف، انت دافع فلوس بس متكتف، مش قادر تطلع، مش عارف تشتغل. اوقات كتير بقى البروتوكولز دي بقت تعمل جيت ويز عشان تكلم الكي ان اكس عشان تقدر تحط زراير كي ان اكس. طب ما انا اجيب كي ان اكس من بابه، ليه اوصل للانتجريشنز دي؟ الانتجريشنز بنعملها في ادق الاحوال. تمام. فدي من الحاجات الجميله بتاعت المالتي فيندر. انت جبت الاكتويترز من اكس، جبت الباور سبلاي من واي. الباور سبلاي تحت اي ظرف اتحرق وانت وكيل شركه كي اكس وما عندكش ستوك، هتنزل تروح لواحد من الكومباتيتورز بتوعك او خلينا نقول اللي موجودين في السوق برضو، تقول له لو سمحت انا محتاج باور سبلاي، هيديهولك كين اكس باور سبلاي. كل البراندات تشتغل على بعض، ايه المشكله؟ طول ما هو في الرينج اللي هو اللي انت كنت حاطه عندك في اللوحه 640 ملي امبير، 160، 320، حتى 1280، ايه المشكله؟ حطه ما هيشتغل. الاكتويترز نفس الموضوع. فده من الميزه بتاعت المالتي فيندر. رقم 2 مراقبه السلامه والامان ودمج الانظمه الثانيه. بمعنى انت مثلا عندك مبنى اداري، تمام، المبنى الاداري ده فيه فاير الارم سيستم. دلوقتي لو لا قدر الله حصل فاير والكوريدور شغاله بسنسورز مثلا، وانت كنت عامل ان السنسورز دي في الوقت ما بين بالليل مثلا عشان تعمل انرجي سيفنج ما بين 9 بالليل لغايه تاني يوم الساعه 5 الصبح ما تشتغلش، حتى لو حتى عدى خلاص ما فيش حد موجود في المبنى. مره حصل فاير الارم، يبعت سيجنال على الباص يفتح الانوار كلها. حصل فاير الارم ممكن يبعت سيجنال للتكييفات ان كل التكييفات تطفي، الاكزوست فانز تشتغل. فده برضو من الحاجات الجميله، من الحلول الذكيه بتاعت المباني اللي ممكن كي ان اكس يدمجها معاه. طبعا انا مش بتكلم عن البي ام اس، البي ام اس ده عمي، البي ام اس ده اكبر حاجه في الدنيا. البي ام اس ده هو اللي بيتحكم تحكم شامل في كل سيستم جوه المباني السكنيه والاداريه، وخصوصا الاداريه والاوتيلات، واي سيستم تاني هو اللي بينتجريت معاه. يعني بي ام اس سواء لون وركس او باك نت او مود باص بيجي يقول له تعالى هنا انت كي ان اكس لايتنج كنترول، تعالى هات لي جيت واي عشان ينتجريت معايا. طيب شكرا، على جنب. انت اكس كنترول تشتغل ايه؟ البروتوكول بتاعك هات تو باك نت وتعالى. اللي بعده انت ايه؟ فاير الارم، تعالى، وهكذا. فالبي ام اس هو راجل البيت او راجل المبنى. يعني رجل البيت هو الكي ان اكس، رجل المبنى هو البي ام اس. تمام. فللشباب الخارجين اوعى تحت اي ظرف تقارن سيستم بي ام اس بسيستم كي ان اكس. سيستم البي ام اس ده سيستم كبير جدا، بتتحكم فيه في مكن تكييف مركزي، بتعمل تحكم شامل للمبنى، بتعمل انرجي مونيتورنج لكل الاحمال بتاعتك الكهربائيه والميكانيكيه، بتشوف ستيتس الجنريتور، بتشوف الستيتس بتاعت الترانسفورمرز، السويتش جيرز، كل حاجه انت بتعملها من خلال البي ام اس. ثالث حاجه زي يعني احنا قلنا المرونه وقلنا مراقبه السلامه، الراحه في التصميم وعمل السيناريوهات. ودي ابسط حاجه موجوده في الكي ان اكس، اللي المبرمج بعد لما بيخلص الانستولر بيخلص كل التوصيلات بتاعته ويتاكد ان كل الاحمال بتاعته متوصله على كل الاكتويترز، بيجي المبرمج حاطط الكمبيوتر بتاعه بيقعد مع الكلاينت، انت عايز الزرار ده يعمل ايه؟ عايزه يعمل 1 2 3، وده عايز يعمل ايه؟ 1 2 3. بعد لما يخلص الكلاينت يقول لا مش عاجبني، لا خلينا نغيره، خلينا نعمله مثلا بيعمل حاجه تانية. فخلينا نقول مثال دلوقتي، الكلاينت عنده الاوضه بتاعته خلينا نقول ماستر بيدروم، حاطط فيها سبوت لايت وحاطط فيها ستريب لايت اللي هو الاضاءه المخفيه، وحاطط نجفه، وحاطط اضاءه على الحيطه اللي هي الابليك، عنده ستارتين وعنده تكييف، وعايز اول لما يخش الاوضه يعمل جنرال اون.
في الانظمه العاديه او مش في النظام العادي، في الحياه الزراير العاديه الكونفنشنال، كل اللي انت بتعمله بيروح دايس على الاربع زراير وبيزور، بيعلي التكييف وبيشغل الستاير. كتير زرار واحد يعمل جنرال اون، يعمل الموضوع ده. في زرار تاني اسمه جنرال اوف، برضه بيطفي الاوضه وهو خارج وبيقفل الستاير وبيقفل التكييف. طب انا مثلا عندي سيناريو اسمه سليبنج مود، واحد عايز لما ينام يقفل كل الانوار وهو حاطط لمبه سهاري، وراجل بيخاف ينام بالليل في الضلمه، يبقى في لمبه سهاري مثلا تحت السرير ولا حاجه، الستاير كلها بتنزل والتكييف بيبقى على 24 لو احنا بنتكلم مثلا في الصيف، او في الشتاء بيبقى مطفي. فدي من الحاجات الجميله اللي هو بيدوس على سليبنج مود وينام خلاص، مش محتاج اكتر من كده. فده من الحاجات في الراحه في التصميم، سيناريوهات. ده مانيوال، ده سيناريو مانيوال لازم ادوس على زرار عشان يعمل. انت ما في سيناريو اوتوماتيك زي السنسور اللي بيبقى موجود مثلا في كوريدور، وانا معدي السنسور بيفتح بعد فتره ما بيلاقيش حركه بيروح قافل. في اوتوماتيك برضو يجي كلاينت يقول لي انا عايز ويك اب سيناريو، انا اولادي لازم يصحوا كل يوم، فاللي بيصحيهم الشمس تخش عليهم جامد، فالساعه 7 الصبح الستاير كلها بتترفع فالشمس بتخش على الاولاد، فممكن الساوند سيستم يفتح مثلا يشغل يا صباح الخير يا اللي معانا، كل حاجه تشتغل اوتوماتيك، فالبيت كله مره واحده يصحى على نفس الحاجه. السيناريوهات الاوتوماتيك والسيناريوهات المانيوال الموضوع دلوقتي بقى سهل كمان يتعدل، عشان بقى فيه تاتش سكرينز فيها اديت سيناريو، هو بنفسه ممكن يعمل كرييشن لسيناريو معين عشان يشغل احمال او يطفيها والكلام ده كله. بالذات لو احنا بنتكلم مثلا على الاكسترنال لايت والفساد لايت والكلام ده، لو احنا ظبطنا له تايمر كل يوم الساعه 6 يفتح الانوار الاكسترنال، وكل يوم الساعة 6 الصبح يطفيها، لو احنا عارفين الشروق والغروب كل يوم بيزيد دقيقة بينقص دقيقة، فانت لو بتتكلم في شهر يعني 30 دقيقة، فلو هو ظبطه على 6 فبآخر الشهر الساعة 6:30 النور هيطفي، الغروب هيبقى تام بس الإضاءة شغالة عشان هي مظبوطة على 6، والساعة 6 الصبح هيبقى الشروق تام بس لسه الإضاءة منورة عشان هو أصلا كان ظابط إن الساعة 6 يشتغل النور. فدي برضو من الحاجات الجميلة إن الكلاينت ممكن يعملها، ممكن ما يعملهاش أصلا على تايمر، ممكن يحط فوتو سيل بره اسمها برايتنس سنسور يحس بلكس معين، واكوردنج لللكس ده تطلع 6 تطلع 5 تطلع الساعة 20 مش فارق معايا، بيفتح النور وبيقفله بالطريقة اللي هو عايزها. طيب الحلقة دي خلصت، ان شاء الله الحلقه الجايه هنتكلم اكتر عن الكينكس، هنتكلم عن التوبولوجي، وهنتكلم عن شويه حاجات في البرودكت. يا رب تبقوا مبسوطين من الحلقه وتستنوني الحلقه الجايه. اتشرف بيكم تعملوا لي لايك وسبسكرايب وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر قدر من الناس، واشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.